السلام عليكم. اليوم ملك المغرب محمد السادس يقرر بطرد كل الجزائريين الموجودين على التراب المغربي، وهذا لأسباب أمنية. قال لك المخابرات المغربية شدت تما واحد العصابة مسكونة من 50 جزائري كانوا يخططون لشيء لكارثة كبرى. على بالكم خاصين ما نقدرش نهضر في تيك توك واش كانوا يخططوا بيتصف. على بالكم la suite سمعت باش ما يكوبيوناش la vidéo. حبوا يديروا واحد الكارثة في مراكش وفي طنجة وفي كازا. سمعت وهذه العصابة خطيرة، فيها خمس جنسيات، فيها توانسة، فيها جزائريين، فيها مصريين وفيها الليبيين وفيها أربعة مغاربة. ويحصل الحظ المخابرات المغربية شدتهم واسترجعت بزاف، استرجعت كمية من السلاح الأبيض ومتفجرات، استرجعوا أكثر من 5 كيلو متاع متفجرات يا خاوتي. سمعتو خاوتي؟ المهم ربي الصر. ولهذا هو محمد السادس ملك المغرب قرر بطرد كل الجزائريين الموجودين على الأراضي المغربية. وبارطاجيو هذه الفيديو خاوتي وديروا like. سلام.